ميراس لانه شوف، الحاجة الاولى، نعطيك حاجة الاولى، المدرب تاع المنتخب الاردني هو مغربي. وش معناتها وليد؟ راح يشحن اللاعبين للاطاحه بالمنتخب الوطني، يشحنهم مليح. هو زيادة. يلعب هو مع الاردن يعني. انا راح يشحنهم، ماشي يربحوا، ما يشحنهمش امور اخرى. لا لا، حيشحنهم بزياده، مش فقط لانه راك تعرف بلا ما نقول لك. مثلا ايش راح يقول لهم؟ واش راح يقول لهم؟ ما نقدرش نقول لك واش راح يقول لهم، لكن قلت لك انه هذا كي عندهم المنتخب الاردني راهو يدربوا مدرب مغربي، نظن انه الامور ما راحش تكون سهلة كيما راك تستنى. وقيل انت على حسابك يعرف طريقه لعبنا باعتباره مغربي. إيه، هو شوف مدرب بطبيعة الحال درب هنا في الدوري المغربي ويعرف شمال افريقيا مليح، ونظن انه راح هو في اعتقاده راح يكون ايضا يحسبها ديربي مغاربي للاطاحه بالمنتخب الوطني، ربما عنده حسابات اخرى ايضا في ذهنه.